بتتكلمي عربي؟ اقسم بالله انا بتكلم عربي كويس جدا. طيب تمام، تعالي نختبرك بقى. المكان اللي احنا بنحتاج نروح نتعالج فيه اسمه ايه؟ مستفشى. ما شاء الله العربي بتاعك كويس جدا، هايل. طب قولي لي كده، ايه نوع الفاكهه اللي بتحبيها جدا؟ بردوان. بتحبي البرتقال؟ بردوان انا بحب جدا. البرتقال. بردوان. طب بالنسبه للخضروات، تعرفي اسامي خضار بالعربي؟ طماطم. طماطم. بتنجان. بتنجان. شعبت. شبت. جزر. ايوه. ايه ايه كمان؟ خلاص. ما شاء الله عليك، العربي بتاعك كويس. كويس جدا. خدت بالي، تمام. يا خرا شنو هذا؟